الايفون الجاي بيتأخر، والنوت بيتم اعلانه بطريقة مختلفة، والجائحة اللي صايرة في العالم يمكن تخلي الروبوتات تاخذ الوظائف بالفعل لكثير من الناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. على طول أبدأها لأنه أخبار كثيرة عندنا، فأروح على تويتر واللي حتفعل خاصية جديدة تحت التجربة نوعا ما، وحتجي لمجموعة محددة من الناس تمكن ناشري التغريدات من وضع حد للردود. الردود نفسها للتغريدة يمكن تجي من كامل الناس ويعطوها الصلاحية، أو يخلوا فقط متابعين اللي هم يتابعوهم يقدروا يردوا، أو فقط الناس اللي تم تحديدها ومنشنتها في التغريدة اللي يقدروا يردوا. هذا الشيء قاعدة تسويه تويتر على أساس أنه تحاول تقنن من الردود المسيئة أو الردود المخالفة أو النقاشات اللي ما لها داعي واللي تكون موجهة لشخص أو شخصين أو مجموعة صغيرة من الناس. طبعا سألتكم في الحلقة الماضية هل تتوقعون الجائحة بإذن الله على شهر يناير تكون خلصت؟ أكثر من 70% منكم قالوا بإذن الله، ويا رب يا رب على يناير نكون إن شاء الله خلصنا والأمور طيبة. وبصراحة يناير أصلا 7 شهور من الحين، ففترة ما هي بسيطة، فالله يعديها على خير وإن شاء الله قبلها وإحنا مخلصين من هالجائحة. جهاز جديد اسمه وين ماكس سوت الطلب المسبق له أحد الشركات الملفت في الانتباه مبدأ هذا الجهاز، فهو لابتوب 7 إنش. هذا اللابتوب فيه خصائص جدا كبيرة، مسمينه 7 إنش 5G لابتوب. المفروض يكون أحد أجهزة الألعاب البي سي المخصصة للعب السحابي. الشكل نوعا ما كأنك سويتش، بس الشاشة فوق لوحة مفاتيح تستبدل شاشة السويتش، وأيضا اليدين يمديك تشيلهم من نفس الجهاز وتستخدمهم للعب المتعدد لأكثر من شخص، أو نفس الشخص يلعب بالجهاز اللي تقدر توصله في أيضا شاشة. فخصائص وقدرات البي سي الحاسب مدموجة بالتنقلات وسهولتها اللي موجودة في السويتش، ولكن على منصة البي سي. فهل هذا الجهاز يمكن يجيب شيء جدا ضخم لنهج البي سيات اللي قاعدة تنكمش بالتوجه للألعاب ولا لا؟ ننتظر ونشوف. تحديث iOS 13.5 أخيرا وصل مع تحديث كنا منتظرينه، أنه يمديك تفك الآيفون حقك الأمان تفكه أثناء لبسك لنفس القناع، فبالتالي الجوال يعرف أنك لابس القناع ويعطيك الكود أنك تحطه وتفتك من مسألة المحاولة أكثر من مرة إلى ما يطلع لك الكود، فتوفر لك شوية ثواني. أيضا التحديث يصلح بعض الثغرات الماضية اللي كانت موجودة في النظام، يجيب بعض الإصلاحات، يجيب مسألة قياس نبضات القلب بشكل أفضل مع الساعة. مع تحديث الواتش OS ففي اثنين يبي لك تحدثهم من ناحية الجوال والواتش OS تحدثهم إذا تبي تحصل على هذه الخاصية، اللي أيضا حسب إعلان رسمي جانا من أبل أنها صارت متوفرة في منطقتنا، حيستفيدوا منها بعض الأشخاص، ووتيرة الدقة نتأملها مع تبني رسمي في منطقتنا أو على الأقل في المملكة العربية السعودية لبعض الجهات الطبية لنبضات القلب من الواتش نفسها. فنشوف. وعلى فكرة الساعات الداعمة للخاصية هي الجيل الرابع والخامس من ساعات أبل. ولو فكرتوا وش الشيء اللي هنستفيده من تخطيط القلب، الساعة حتقدر تستشعر عدم توازن نبضات القلب، فبالتالي يمكن انه يكون هذا إشعار من جسمك انه في مشكلة صايرة في احد اعضاء الجسم، وهنا بالتالي وطبيا حيكون في ايجابيات جدا كثيرة واستباق لمشاكل يمكن تصير في الجسم. فنقدر نتكلم على جانب جدا ايجابي موجود، ولازم قطاع صحي يتبنى. جهاز الايفون الجاي بتكلم عن تاريخ توفره حسب اخر المعلومات، وهذا الشيء بقوله اخر الحلقة مع النوت. ولكن قبل ترى الايفون القادم وحسب تأكيد من بعض الجهات يمكن ما يحصل على السماعة المعتادة السلكية في نفس العلبة، مما يعني انه نفس الجهاز مو انه حيكون وايرلس بالكامل، لا سلكي بالكامل وما في منفذ اساسي للشحن، لا توفير اكثر في القطع، شيء تكلمت عليه عام 2018. وايضا نتكلم على توجه أكبر لبيع الإيربودز أو الإيربودز برو، أو أيضا نفس الإيربودز ستوديو اللي بيتم إعلانها برضو. الحين أبل قاعدة تتوجه لهذا الأمر، ويمكن بعض الشركات تتبعها. وللتوضيح في شركات أصلا صينية أخذت هذا النهج وما في سماعات في علبتها، بالذات لما نتكلم على الفئة الاقتصادية والمتوسطة. تستغربوا هذا الأمر ولكن هو واقعي وموجود. ولكن أبل تسويه على أجهزة تنباع $800 وفوق، هنا أحس إنه لا عيب شوي، لأنه تقريبا السماعة تنباع $29، فشلون العلبة ما يجي فيها على الأقل سماعة تستفيد منها على طول أثناء شرائك الجهاز؟
وقابلية انه الجهاز يكون بالكامل بدون منافذ، هذا الامر يمكن نشوفه بعام 21. وكيف يكون بالكامل بدون منافذ؟ بالاعتماد على الشحن اللاسلكي اللي قاعد يتطور تدريجيا على منظومة الاي او اس وعلى الايفونات نفسها. ونعرف انه اصلا تطور بشكل جدا جذري على جوالات الاندرويد، بالذات لما نتكلم على هواوي، على اوبو، وايضا لما نتكلم على سامسونج. جهاز البيكسل 5 يمكن يجينا، ولكن البيكسل 5 الشيء المحبط انه المعالج حقه يمكن يكون من سلسلة ال700 بدل من سلسلة ال800 من كوالكوم. تعودنا ما يكون احسن معالج موجود في السوق من سلسلة ال800، بس كمان يمكن يكون 700، فكأننا نتكلم على الفئة الاعلى من المتوسطة شوي. ليش جوجل تسوي هذا الامر؟ وليش جوالاتها قاعدة كل ما لها تصير اقل ومو اقل؟ نتكلم على ما فيها إبهار كثير. ليش قاعدة تسوي هالأمر؟ لأنهم يعتمدوا على البرمجيات ويعتمدوا على جلب البيانات وجمعها، ويمكن ما قاعدين أصلا يحطوا جهد كفاية في أجهزتهم. فنعرف أن أجهزة جوجل تعتمد على أخذ الصور بتقنية جدا عالية معتمدة على البرمجيات. أيضا لما نتكلم على الرد الآلي، برمجيات، كل شيء فيه برمجيات وبحث وتطوير. فبصراحة جهاز مرة رهيب انك تملكه، ولكن تحس انه ما انت موازي للعالم بآخر ما وصل له نظام الاندرويد. ايضا ترى البيكسل 4 للحين موجود وما سويت المراجعة، وانا اسف على هذا الموضوع. ودكم المراجعة انزلها ولا تأخر الموضوع؟ تأخر الموضوع عادي، قولوا لي وابشروا. نظام المساند الصوتي سيليا من هواوي يرى النور بشكل رسمي على سلسلة البي 40. منطقتنا العربية ووجود هذا النظام اتوقع يعني لسه يبغى لنا وقت، لانه النظام حيتاح باللغة الانجليزية وبعض اللغات. يمكن يتوفر عندنا باللغة الانجليزية، ولكن المأمول انه يكون ايضا باللغة العربية. شيء جدا حسن. لو على انتشار هواوي جدا كبير توجد سيليا وباللغة العربية، ومن الاستخدام حق الناس بتتطور بشكل جذري. فلا تتوقعوا المساعدات الشخصيات اللي موجودة على أجهزتنا أول ما يتم إصدارها تكون خرافية أبدا. هذا ما هو بالحال من سنوات، هي تطلع ومع كثرة الاستخدام من كثرة المستخدمين هنا نعرف أنها يتم تطويرها، وأيضا تلقائيا تكون أذكى مع الناس اللي قاعدين يستخدموها. الحين نروح على الثقيل، نتكلم على جوالات النوت. فتظهر لنا أحد التسريبات أنه جوالات النوت يمكن تكون على فئتين، النوت العادي اللي هو 6.4 والنوت أيضا 6.9 اللي هو مفروض النوت 20 بلس. هذول الجوالين يمكن يحصلوا على خصائص جدا عالية ونهج يشبه النهج السابق في التصميم مع النوت 10، ولكن يمكن يجيب تردد شاشة أعلى، قدرة كاميرات أفضل مع نفس الكاميرا الثلاثية اللي حتظهر مع هذه الجوالات. وكل الاثنين يمكن يحصلوا على نفس الميكانيزم حقات الكاميرا بقدرة 108 ميجا بكسل كحساس وكقدرات تصوير. الجيل الجاي أيضا من النوت يمكن ما نشوف فيه زوم إلى 100 إكس، لأنه أصلا زوم 100 إكس ما أظن لقى ذاك الإقبال على سلسلة الاس 20، بالذات لما نتكلم على استثمار جدا عالي. وأيضا جوال الألترا من سامسونج يمكن ما يرى النور، لأنه جوالين حيكونوا كفاية، بالذات لما نتكلم على الأزمة اللي قاعدة يمر فيها العالم والجائحة. ولأول مرة بالتاريخ يمكن يكون مؤتمر النوت رقمي بالكامل، فحيكون الحضور أونلاين، ما في سفر، ما في روحة، ما في جية. نتكلم فقط على 3 شهور إلا إلى ما يجي هذا المؤتمر، وهنا حنشوف شيء جدا كبير. شركة ضخمة عالمية مؤتمرها في العادة يجذب الملايين من الناس والمشاهدات، وأيضا الآلاف من الصحفيين، وكل شيء يتحول رقمي. فكيف حتصير الوتيرة؟ هشوف انه شيء يحمس بشكل جدا كبير ومتشوق لهذا الامر. وايضا ترى مؤتمر ابل من سبتمبر بيندف لاكتوبر، وبوجوده باكتوبر نعرف انه ايضا يمكن تتاخر شوي توفر الاجهزه حقت نقدر نقول الايفون 12 وكامل المنظومه للاجهزه اللي بيتم اعلانها. وهذا الامر جدا جدي، كون انه ابل وتيره تصنيعها تاخرت، فبالتالي اعلانهم ما حيكون بسبتمبر كالعاده، حيكون في اكتوبر. ننتظر ونشوف هالسنه اللي غريبه في اجهزتها وغريبه في الامور حقتها. وخليني الحين اروح لاخبار العلوم والتقنيه. بدايه الحلقه قلت لكم الروبوتات قاعده تاخذ وظائف اكثر. نعم، اول شيء بوستن داينامكس ورت لنا هذه الكلاب الروبوتيه الاليه. هذه الكلاب اصلا شكلها يخوف وحالتها حاله. في نيوزيلندا شركة اسمها روكوس بدأت تتبنى تدريب وتضبيط روبوتات مشابهة، امتداد لهذه الروبوتات لراعي الأغنام، فبالتالي حيتم محافظة على نفس الرعاة بأنهم يصيروا في العزل وفي التباعد الاجتماعي، وبرضه يتم راعي نفس القطيع بشكل كامل. يعني حتى مساكين الرعاة اللي موجودين في نيوزيلندا، لا نعرف الروبوتات بدأت تستولي على وظائفهم، وهالأمر أخذوا حجة
اللي هي الجائحة العالمية، فبالتالي نبغى نباعد الناس فخلي الروبوتات تاخذ هذه الوظائف. الحين أيضا وظائف أخرى عالمية مع تزايد وتيرة مستودعات أمازون بالعمل المكثف، وهالعمل اللي حيخليه أول تريليونير ومليونير تريليونير حاجة زليونير هم هذا بيزوس، ولكن حيصير في وتيرة ضخمة من زيادة الاعتماد على الروبوتات في الطلبات بشكل جدا كبير. وهنا نعرف أن الروبوتات بدأت تأخذ وظائف بشكل كبير، ولكن بالعالم الغربي مو بالعالم العربي بشكل كامل. وأيضا بداية انفتاح الاقتصاد في أوروبا، يعني أنه يمكن الأمر مو بالسوء اللي احنا نتوقعه. أتمنى يا رب العالمين إجازة نهاية أسبوع سعيدة، وأتمنى يا رب العالمين أعيادنا وأفراحنا كلها تكون جميلة، وبجمعتنا مع بعض وكلنا بخير مع بعض، ويا رب العالمين تنعاد علينا وعليكم سنوات عديدة يا رب. نهاية الحلقة كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا يفوتكم الفيديو. أقدر أعيش بجوال 6 سنوات ولا لا؟ تلاقوه على القناة الحين.